الوطني بحال هكا ردوا البال قال لك اون انتغراسيون بار بارتي اون بوز اش نديرو يو دو اكس في بريم دو اكس ايغال قلنا باش نختاروا يو دو اكس تنتبه لا ريغل ال بي اشنو هو لي بريوريتير لا دونك لوغاريتم ما عندناش اللوغاريتم مابقاش عندنا بقى لنا بولينوم مع اكسبونونسيال شكون اللي سابق بولينوم ولا اكسبونونسيال بولينوم هو اللي بنعطيه يو دو اكس هاد يو دو اكس لا ريغل ال بي او لا قبل يو دو اكس فين هو اللي بنختاروا باش يكون هو نيت يو دو اكس في بريم هو الفاكتور اللي بقى اللي هو او اكس شوف هنا امبليك تفوي هنا اذا كانوا بثلاثه الا كانوا بثلاثه ما تلقايها صافي غندير يو بريم دو اكس لا ديريفي ديال اكس هي 1 لا فونكسيون بريميتيف ديال او دو اكس هي في دو اكس اللي هي او اكس قلنا تنجيو شوفي هنايا بقي معايا انا بقي شاد معايا اخت تنجي تنشد لو برودوي قلنا هاد لو برودوي تنشد هذا الفوقاني على اليسار اللي هي يو تنضربها في في دو اكس وتندير عاوتاني في دو اكس فوا يو بريم صافي هادو دار نكتبوهم غتعطينا يو دو اكس فوا في دو اكس هادو ما فيهمش بريم غتعطينا هي اكس او اكس هذا راه ماشي هذا سي ان برودوي بلا باين هادشي وهنا تندير في دو اكس فوا يو بريم في اكس فوا يو بريم دو اكس 1 فوا او اكس هي شحال هي او اكس هاد الخدمه هادي النص ديال الخدمه هادي اهم حاجه هي هاد لابارتي الا تقادت هاد لابارتي مزيان راه داكشي اللي من بعد نقدروا نقادوه مزيان الا كانت هادي غلطه الاستاذ بيسرح مع هذاك كاين غير الصحة أستاذ عاجمين الا لقى الغلط هنا صافي ما باقيش يكمل معاك الصحيح لانتيغرال من 0 حتى ل 1 اكس او اكس دي اكس صافي هاد لانتيغرال قلنا تندير دو كروشي من 0 حتى ل 1 موان اون انتيغرال من 0 حتى ل 1 دي اكس اش تنحط هنايا شوفوا انا تنحط هنا هادو اللي ما فيهمش بريم في هاد لاكولات هادو يو اكس فوا في اكس اللي هي اكس او اكس صافي والاخرى اللي فيها بريم تنحطها هنا هي او اكس سد دابا انا هكا مزيان ولكن هذيك اللي درنا البارح اللي زعما انا لا داك خصو تعاود هذاك الشيء لا حيت غادي تخلط هذاك الشيء تيخلطوا هذاك زوين ولكن دابا تحط لكم ما تعرف لا غادي نقعدوا نخدموا راه باقي بينا نديروهم منهم بزاف الله يجزيك هذاك ماشي هادشي كافي شي ما كافيش تفرقي الكاس لا شي بصات لا شي الثالثه ياك الثالثه هادي صافي بغا نزيدو نوت سيرفيس حيت خاصنا لي سيرفاس ولكن لي سيرفاس نديرو حتى لا ريفيزيون صافي باين حتى لهنا باين هاد لي كروشي مراجعه هي ريفيزيون ماشي درس ها بقى والو لا حط باش دار الصباح ما 6 الصباح نهار اشنا هي نهار ما 6 الصباح انت تشوف دور لي يا استاذ لا ما متفقينش هنا وصلنا لهاد لي كروشي اش تنديرو طول بالك تنعوض بهاد 1 هو الاول 1 او بويسونس 1 موان 0 او بويسونس 0 هذا ساليناه موان فونكسيون بريميتيف ديال هادي اشنو هي فونكسيون بريميتيف ديال او اكس او اكس هنا كلكم تغلطوا هذا الغلط هذا يمشي في حاله الا عندي موان قدام هذا الكروشي تندير هكا تندير دو بارونتيز هما الاولين عاد تنعوض ب 1 او بويسونس 1 موان او بويسونس 0 بترجع بلوس في إيه. الاخرى كلشي تيغلط هذا الغلط انا بعدا ما غلطوش فاس دابا عاد فهمت استاذ داكشي فهمتي كتب دابا؟ ما فهمتش راه علاش قلت لكم تابعوا معايا التصحيح ما يا عمرنا او ندير بويسونس دوك لي بارون لا خصهم دائما يكون شوف دائما الا كان شي عارف كونتيتي شنو غدير لا ديري لي بارونتيز انا مع انا وتداروا لي بارونتيز ما حرقش المراحل بغي يمشي هذا مع هذا اش بيبقى لنا وانا حسبت لها نتايا هادي تيحطوها بزاف في الوطن هي اكس ال ان دو اكس استاذ هذيك الخطاب الاخيره اش ميطاب هادي هاديك او بويسونس 0 هو شحال 1 موان مع موان هي لا داك ان ديال الاخرى بويسونس او بويسونس هي او صافي دوز دابا لا تخوازيام اللي عطيتكم اي لانتيغرال من 0 حتى ل 1 قلنا اكس او بويسونس موان اكس لا مازال ما وصلناش هادي دي اكس بلا ميم فاصون اش عندنا اون بوز اش يو دو اكس قلنا ايغال في بريم دو اكس ايغال اشنو اللي بنختار في يو دو اكس اكس بولينوم صافي والاخرى او بويسونس موان اكس كلشي غلط ماشي كلشي المهم لا ماجوريتي فوالا يو بريم دو اكس هي شحال لا ديريفي ديال اكس هي صافي اشنو هي فونكسيون بريميتيف ديال او بويسونس موان اكس اش تندير انتبه معايا تشد مقلوب تاع هذا تنضربو فوالا تنشد اشنو هو لو نومبر اللي مضروب في او 1 sur moins 1 1 sur moins 1 il y a moins 1 puissance moins x
فهمه اه ورطوبه عفاك في هذه البلاصه كلشي غلط ما كاينش شي واحد اللي الا انت بلا قالتي صحيحه يو اكس قلنا نديرو هاد قالتي البرودوي تاع التراس لا شوف شنو هي تقول بعدا؟ اسيدي كلكم قالتوا صح انت ابو معايا شنو هي؟ في هذا البرودوي رطول بالك عفاك صافي، الله صافي. صافي ماشي مشكل كنت صحيحه. صافي انا اللي غلط انا اللي غلط عبلا اللي غلطت بوحدها صافي بلا بوحده اللي غلطت صافي يلا شوف بوحدها اكس فوا موان او بيسونس موان اكس هذا فوا هذا داكشي اللي درت الله يعطيك الصحه ها هي صافي وعندنا في دو اكس فوا يو بريم دو اكس هي 1 فوا او بيسونس موان اكس هي موان او بيسونس موان اكس غتبقى هي عافاكم في هاد ليطاب بالضبط خصني هاد الكتابه تبدل خصها تقاد اكس في موان او بيسونس موان اكس هي موان اكس او بيسونس موان اكس هنا ماشي حتى ندير لك كروشي علاش قلت لكم ديروا هاد ليطاب باش تسامبليفي هنا صافي مورا تندير لانتيغرال اي لانتيغرال من 0 حتى ل 1 اكس او بيسونس موان اكس دي اكس هادشي كله درنا باش نحسبوا هاد الانتيغرال عافاك واخا تعاود هذيك حتى اكس فوا او بريم دو اكس هادي في اكس فوا يو بريم هادي ومن سامبليفي فاش قلت سامبليفيكاسيون اكس فوا موان او بيسونس موان اكس هي اكس موان لا هي موان اكس او بيسونس موان اكس بحال الضرب ضرب تبادلي ازكا صاحبي وصافي الله يرحمك فهمتي خواف شوفوا هنايا لا ما خلي الله يرزقك هذاك الشيء شوف هنا شوف هنا امين الله يرزقك الا كانت لانتيغراسيون باغ بارتي قرب بس قيسنا في هادشي واه يصبر الا كانت لانتيغراسيون قلنا باغ بارتي تندير هاي تعطينا دو كروشي ما كاينش فين ما كاينش انا كاين تعطينا ديك اللي ما فيهاش فوالا هادو اللي ما فيهمش بريم هو اللي تنحط هنا هي موان اكس او بيسونس موان اكس من 0 حتى ل 1 موان لانتيغرال من 0 حتى ل 1 موان او بيسونس موان اكس دي اكس باقي شتي تونجسترا مزيان نقدروا نديروا واحد القضيه نخلي هاد لي كروشي هادو صافي تندير لها ديك بريم وندير لها هادي لا ديريف لا فونكسيون بريميتيف ديالها اشي فونكسيون بريميتيف ديالها اقول لكم واحد لاستيوس اشي فونكسيون بريميتيف ديالها هادي يا هذيك moins نفسها في الأولى بعدا. 1 sur moins 1 il y a 1 il y a e puissance moins x تو شحال معقده اش ما معقد والو اشنو علاش حيدتي هذا moins دايرة؟ ايوا تصنت moins 1 sur moins 1 هي شحال بلوس هي بلس 1 حساب كالكولاتريس هي 1 شنو هي؟ واش فهمتي ولا ما فهمتيش لا ولاش ما حيدتيش المال الاخر فونكسيون بريميتيف لا هذيك هي هادي موان هادي. موان موان بلس فيكسي اف صح. فين كتبقى هاكا هذيك اللي بينها المال في الاس دابا أنا نحيد نقيسها. لك غير هادي شوف عافاك حنا نحسبوها عادي. واخا بلاش لا مزيان انا مزيان هكا هذا زوينه مزيان هذا كلشي غير لقاو دابا كذا. علاه فونكسيون بريميتيف ديال او بيسونس موان اكس اش تندير قلنا الا كانت هذه بيتيت اف دو اكس انتبه ولا غران تيف ا غران اف ديالها شنو هي غران اف هو moins 1 sur هذا moins 1 او بيسونس moins x هي هذا هي 1 نعم هذه هو شي فونكسيون هي بيسونس موان زيك هي او بيسونس moins x هي حطيتها هنا صافي قلنا غندوز ديريكتومون نديرو هنا نقدروا نديروا واحد القضيه ملي عندنا دو كروشي كلهم في نفس الحاجه نقدر نردهم كل كروشي واحد اها من 0 حتى ل 1 وبعد تعطينا موان اكس او بيسونس موان اكس موان هذا الشيء ونعوض دابا بقى وحده حتى هذه طريقه زوينه هادي ساهله بنعوض ما ب 1 مروناش. بندير هكا لي بارونتيز موان لي بارونتيز قلت انا هادي بترون لكم هذاك الشيء علاش دونك بنعوض ب 1 هي موان او بيسونس موان 1 موان او بيسونس موان 1 فهمنا ونعوض عطيني ب 0 موان 0 او بيسونس 0 موان او بيسونس 0 اش بغا تعطينا هادي هادي هي موان 2 او بيسونس موان 1 فهمها خصها جوج المرات هذا 0 بلس 1 حيت موان او زعما بيسونس بنقول 0 بالعكس كليت عاد بنا نعملو ياك لا ما تكون تعملي سالينا مسكين داك الواحد هذاك هو اللي يدير الفرق شيطان خارج من الجماعه استاذ يلا الرابعا شوفوا الرابعا اللي كل شيء تلف فيها ماشي كلشي باقي ما بديت لا يحيى باقي ما بديت صافي. ديما هو انت كاكسبسيون ما بديتيهاش ولكن في الخيال تاعك صحيحه نكون بديت يلا شوف معايا 2 زيكس كان غادي تبقى صحيحه بس بالجهد كاع يلا انت ساره جمع هذاك التليفون معاك هاي كونيكسيون ما درت معاك كونيكسيون ارى هذاك التليفون اي اري ليا ياك ما عندك ما ديري به اصلا اري حيت كونيكسيون اري صاحبي العروسه لا والو عريس عندنا on pose ux égale on a v prime de x égale صافي حتى لهنا مزيان
اشنو اللي بناخذ هو يو اكس. اي بولينوم اشنو هو الاي 2x. بولينوم هو 2 اكس. واشنو هو الاي اكسبونونسيال اكسبونسيال موان او بويسونس موان 2 اكس. ويلي راه درتي ياك تناخذوا بولينوم ياك ها هو برودوي هذا صراحة والله ما عرفت والله يجيبك على خير. علاش نتفكر في نص شوفوا معايا بقاي معايا اشنو هي بريم دو اكس. لا ديريفي ديال هادي اش 2. اشنو هي فونكسيون بريميتيف ديال هادي هي واحد ناقص واحد على جوج فوالا اكسبونسيال موان 2 اكس. فوالا ها هو 1 وشوف هذا الشريف شوف هذا الشريف هذا على موان 2 اللي هي 1 sur موان 2 هي موان 1 sur 2 او بويسونس موان 2 اكس صافي مزيان هادشي حتى لهنا تيبان لك ولا تيبان لك غنديرو يو اكس فوالا دابا عاد غادي نجي ندير يو اكس فوا في اكس فوا في اكس وغنديرو هي اش هي 2 اكس فوا موان 1 sur 2 او بويسونس موان 2 اكس ياك غتمشي هذيك 2 مع ديك 2 اييه تولي لنا هي بغينا نسامبليفيو هاد 2 مع هاد 2 اش بيبقى لنا تولي لنا هي هي موان اكس او بويسونس موان 2 اكس فهمتها ونديرو عاوتاني واضحه شي حتى لهنا وبغي ندير عاوتاني في اكس يو بريم دو اكس فوا يو بريم دو اكس هي اللي هي معقد. 2 فوا هي حسب لي معقد هنايا او بويسونس موان 2 اكس اش بغيت راه بغي يمشي هاد 2 مع هاد 2 اش بغيت لنا موان او بويسونس موان 2 اكس راه مزيان تولفوا هاد الحساب حيت مورا بيجيك شي لاخر ساهل دابا مورا عرفتوا فين دابا اش غادي نحط دابا شنو غادي نحط الانتيغرال اللي كنا تنقلبوا نحسبوها هو اللي ما فيهش البخيم. اييه يا شوفوا هنا لا لا ما الله يرزقك خليها تبقى معايا بقى معايا بلا بقى معايا الله يرزقك كلشي هنا بلا معاك واش معايا تفلي عليا انت استاذ يلا عافي دابا نرجعوا للانتيغرال ديالنا اون فوا درت هاد الخدمه تيبقى ليا الخدمه السهله كنحط هذاك اللي فوالا من 0 حتى ل 1 وندير انتيغرال 100 موان من 0 حتى ل 1 الانتيغرال تاني من 0 حتى ل 1 شوف هنا لقيتها. الاولى كنديرها في بغينا نديرو الكروشي. هذا اللي ما فيهمش بريم هي موان لك كروشي صافي بنشد هادي هي موان اكس اكسبونسيال دو موان 2 نديرو اكس يا اكس ونديرو وهادي اشني موان 2 اكس موان او اكس بلاتي باش تبقى لي موان او موان 2 اكس هي موان او موان 2 اكس لا سولتك واحد السؤال ما سمعتوش هنايا نقدروا نديرو اكس اونتر بارونتيز ونضربوها في موان اي ولكن هاكو احسن صحيح هذيك هذاك صحيحة. صحيحه اي ولكن غتصيح لك في مشاكل كبار ولكن داكشي اللي درت صحيح. المهم ديري بقيت اللي ديرها باغي نديرو هادو ناقص ندير ناقص نديرو موان اكس او بويسونس موان 2 فد اكس ناقص وحل كروشي واحد اخر فوالا ندخل فيه موان وغادي نديرو كروشي اشنو هي البريميتيف ديال هادي اشنو هي فونكسيون بريميتيف ديال هادي هي واحد على جوج هي بلوس ناقص. هي بغات تعطينا بلوس هي هي موان بلوس موان لا sur موان 2 موان فوالا. 2 اكس واش باينه بلا هادشي بغينا نشدو موان 1 sur موان 2 هي 1 sur 2 او بويسونس موان 2 اكس ونجمعهم كلهم في كروشي واحد الا بغيت هي موان اكس موان اكس او بويسونس موان 2 اكس موان 1 demi او بويسونس موان 2 اكس بركه هنا صحيح هادشي ونعوض اللي درنا لها. وي ماشي صحيح ديال الطوب قال لك صحيح صافي طوب استاذ اصلا انا عجبتني بحال هكا بنعوض بواحد نعم شنو مشكل دابا الواحد على جوج منين جبناه موان 1 sur موان 2 موان مشاتي هي موان 1 او بويسونس موان 2 موان 1 sur 2 لا ما فراسهم شوفي هنا وبنعوض هنا بزيرو ويمشي هذا بزيرو ويمشي في حاله زيرو او بويسونس وي سمعتك موان 1 sur 2 او بويسونس زيرو بركه خليك معنا هنايا خلاص هنا هي موان او بويسونس موان 2 موان 1 sur 2 او بويسونس موان 2 موان بلس 1 sur 2 صافي هذا هو اي غنعطيكم اون اوتر انتيغرال تحسبوها دابا مشات شي حاجه ماكله زوين. في العصا كيفاش في المغرب للاسف 5 شنو هي حسبوا هاد الانتيغرال يلا المهم ماذا ما نقول تنشد الانتيغرال اللي بغيت نحسب 1 حتى ل او 2 اكس ال ان اكس دي اكس هاد الانتيغرال اللي بغيت نحسبو تنخدم يبادو تنسى اي حاجه الفوق فهمتي بلا
اي حاجه الفوق تنساها تنخدمي بهادو لينا وتندير دو كروشي موان اون انتيغرال وتندير هنايا من ا حتى ل صافي ماشي مشكل من ا حتى ل هذاك الكلب صافي ماشي مهم اش ندير هنايا شوف هنا الله يرحم باك تندير هنايا الله يعاون اون فوا في تنديرو اون فوا في اسمعوا تنديرو اون فوا في اللي هو اكس او كاري بتقعد عليه وبيعرف الين اكس واش بين نحط انايا رطول بالك رطول بالك عليه كاع مسكين رطول بالك هادشي لا هادشي ما باقيش تنوصلو غير الا بغيت نحسب هاد الانتيغرال تندوز لهادو صافي تنحط هادي الله يعاونك يلاه بالسلامه عليك هادي اللي فيها بريم هي تنحط انايا اكس شتيها يا بلاتي عافاك بلاتي تكونسونطرا معايا وانا معاك ما استاذ تهضروا نتوما معايا ما يمكنش صافي من هنا لهنا ماشي نجيو نعوض هنا ب ما عنديش الحق لا حيت هذا ما يمكنش نعوض فيه تيخصني نردو فونكسيون بريميتيف قلت كيف هذيك اللي كانت ها هي موان وتندير هادي دو كروشي هادي تردها على شكل دو كروشي هادي تندير فونكسيون بريميتيف ديال هذا اللي اونتر بارونتيز اللي ما بين واحد او كاري هي اكس او كاري كاري على سور جوج. 2 من ا حتى ل نعاود دابا وملي دابا عندنا جوج ديال لي كروشي نقدر كلشي ندخلو في كروشي واحد من ا حتى ل اكس او كاري الين اكس موان هذا دابا نعاود هذا دابا صفر نقدر نعوض. ربحها فيه النقاط فيه هذا راه ما خصكش تضيعو كاع هذا راه اكس او موان وهذاك الاخر سد داك المعلم ديالو هذاك ساهل هذاك انت راه سيرفاس سلم هاي هذا ريزولتا ديال هذا تا هو غير انتيغرال بعد عطينا او او كاري الين moins e au carré sur 2 moins 1 fois ln de 1 اللي هي 0 moins 1 sur 2 شتي الخدمه كيديرها بلا هادي اش ln de دو e استاذ نسيتها لا ماشي مشكل puissance de 1 puissance 2 هي مساله e au carré sur 2 0 بيمشي فحالو بلس 1 sur 2 حنا حسبنا الانتيغرال الحصه الجايه غنديرو دوطخ دانتيغرال ياك نديرو الحصه الجايه هذاك المعلم لا غنديرو ولكن تنشوف كون ضبط هادشي